محسن احمد انا حضرت انه اسمح لي ان انا اقول محسن احمد بس ولا اقول هو كده، هو محسن. هي كده. محسن احمد كان بيشتغل اعلانات عشان يجيب فلوس زياده عشان يسافر يروح معارض الات التصوير الحديثه على يدي على حسابه. ايوه. محسن احمد كان بيعمل اختراعات في الكاميرا. ناس اجانب، انا حضرت ده، ناس اجانب يجوا معلش انا اسف هقول الافيه ده، يقولوا احنا عايزين الراجل اللي عمل الصوره دي في الاعلانات. انا حضرت ده، ما يعرفوش مين. احنا عايزين الراجل اللي عمل الصوره دي من اعلانات منتجات، منتج يعني لبن حليب بتاع كده. كان بيعملوا لدرجه ان الاجانب بيشوفوا ده يجوا من اخر الليل يقولوا احنا عايزين ده اللي عمل الصوره دي. والافيه بقى اللي انا كنت عايز اقوله، ما كانش فيه الاختراعات خالص الحديثه. كان بيقول لك عايزين الراجل اللي بيعمل الاقماع. محسن احمد كان بيعمل، لو بتصور الازازه دي، بيعمل لمبه تنور الحرف ده بس في الكادر، ولمبه تنور الغطا ده بس. ازاي؟ انا كنت بحب اتفرج على محسن احمد مش كده، مش من ورا الكاميرا، كنت بحب اتفرج كده، ابص الاقي شمسيه وقمع وكوز وبتاع وكده، حاجات طالعه مطلعه نور عشان تنور البتاع دي. فده كلمه حق لازم تتقال.